فيها النقوير. الا كان فيها النقوير على الصباح. ايوا. لا لا، بالعكس، انا كاع ما عزيز عليا النقير. ما كتنوضيش الصباح كيصبح الشعر ديالك داير. لا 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 لا. الا كان الشعر ديالك كيصبح هكذاك على الصباح داير هكذا، ياك لا؟ واسمح لي، واش انت ملي تكوني مزوجه براجل عاد بشعرك طالع للسما؟ راه ما يمكنش. لا، راه كاينه ديك اللي كدير ديك الدرة بحال 8 هكذا وكتنوض. لا لا خويا، الله ينجيني. انا راه حيت دابا انا في الخدمة ودايره الدرة، اما انا اصلا ما كنديرش كاع الدرة، حياتي ما كنديرهاش. وديري الحجاب ولا لا؟ الحجاب. ضروري. ايوا شنو ضروري؟ شنو تتزوج براجل لمن بغيتي توري داك الشعر؟ راه ضروري غدير. ضروري. عندك الحق. صراحة انا كنفكر فيها من زمان، باغا ندير انايا الحجاب، بصح بصح باغا ندير الحجاب والله. انا ما كنقولوش اللي ما ديرش الحجاب. لا لا، حاشا، لا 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 لا. ماشي معيار، انا ديما كنقولها ماشي معيار. لا لا لا، والله العظيم اغلبيته ما ديرش الزيف، وراه داك العفة اللي فيهم وديك الكرامة اللي فيهم، يعني ما شاء الله. ما كنقولوش لا لا، الشروط. لكن الانسان افضل يديرو، افضل يديرو. هذا اللي كاين افضل، فهمتي؟ وما يكونوش عينيها غير في الوراق، لحقاش خطبت وعاود خطبت وهذا وداو لي الاخر، درت الخطوبة او صدقات السيدة لا بغات غير الوراق. بصح عندك جات عندي كدير النداء ديالها، ما قالتيش في اوروبا، قالت لي بغيت. المهم وانا غير انا ما على بالي لا باوروبا لا والو. ما قالتليش الوراق. انا نقدر نتفق معاك الا شي وحده قالت لي جيبوا لي، كيطلعوا معايا بنات كيقول لي بغيتو نكون في اوروبا، هذيك راه باينة. كاينه. هذيك كتقول لك بغيتو في اوروبا، هذيك راه باينة. علاش بغيتي في اوروبا؟ الرجال اللي في المغرب مالهم نخلعوهم؟ ولا فهمتي؟ يعني باينة ما باغاش تتزوج، هذيك باغاها واحد المصلحة. لا لا، كاينه كاينه. لكن السيدة طلعت دارت النداء ديالها عادي، قالت لي بغيت نتزوج براجل. انا انت طلعتي من فرنسا. نيشان، انا هذا كنهضر بالمعقول. الا بغات تتزوج. ملي كانت كتهضر سمعتيها؟ وراه سمعتها، عليها طلعت. هادشي اللي كاين. انا ندير لك الاضافة باش الا كانت شهرة مرحبا. الا ان شاء الله غادي نجي في شهر 6، الا كانت شي حاجة نتواصلوا، والا كان نهضر مع باك ولا نهضر مع شي واحد نيشان، ما نتكلمش معاك انت نيشان، احسن حاجة. من طبيعة الحال الوالد ديالي دابا نقزيني ودرتي لها الاضافة، انا قلت دير لها اضافه. اسمح لي السي الفقيه، انا نحيدها ليها. حيدها. ها هي. حيدها. عطينا السي الفقيه اضافه. قبل ما دير لها اضافه كنديروا واحد التصويت ديال الجمهور. مرحبا. هاد التصويت ديال الجمهور غنشوفوا شحال من واحد متفق وضحك وشحال من واحد ما مرتاح، حيت الجمهور تا هو كيعطينا الراي ديالو. مرحبا. انا غندير التصويت، نقول لك من هنا قدام اي واحد. انا بلاتي غنشوفوا التصويت بعدا كي غيدوز، شحال من واحد ضاح، اللي ضحك يضحك واللي باكي يبكي، اللي باغي هاد الناس يضحك واللي ما باغيهمش يبكي. غنشوفوا شحال راه كتشوف دابا العداد شفتيهم ولا ما شفتيهمش؟ غنشوفوا شحال من واحد ضحك. الله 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 الله، 1300، 1600، 1700، 1800، تبارك الله. لا الاغلبية ضحكا. صافي، هادو يجيبوا لنا الدجاج، الدجاجة برعا. الحمد لله. هادو اللي ضحكوا يجيبوا لنا الدجاج، الاخرين يجيبوا لنا السفه اللي ما ضحكينش. واسيدي شوف، واش السيدة ناوي مع المعقول بصراحة؟ الا كتب الله، الا بغى الله، كل شيء بالمكتب، فهمتي؟ ولكن خاصك، انا كنسول نيتك انت، انما الاعمال بالنيات. النية ديالك كي دايرة؟ شوف النية صافية، الا كان المعقول مرحبا. واش نيتك مزيانه معقولة؟ النية مزيانه الحمد لله، الا جابها ربي الحلال مرحبا. اختي نيتك معقولة؟ الا ما معقولة، غير هو الشروط اللي قلت لي. شوف انا بنتي انا نحطها له من دابا. هذيك راه عادي، هذيك راه بنتك، واش تفرطي فيها؟ غادي نجريو على بنتك باش راه ما بغاتكش انت. نيشان، حيت انايا بنتي هي الاولى، انا على قبلها طلقت وخدامه وبزاف د الحوايج وهازاها، يعني راه على قبل بنتي، راه ما نقولكش شنو ندير على قبلها. انا غير قلت لك الا ما فيكش النقير الصباح، ماشي من هذوك اللي كينوضوا كيبقاو واو واو واو. انا هادو هما الشروط ديالي. وكتعرفي طيبي الطياب المغربي مزيان. من طبيعة الحال انا مغربية وما نكونش كنعرف نطيب. ايوا انا خصني الطياب المغربي، الا كانت شي وحده مولات البيتزا ما عندي ما ندير بها ونكذب. لا لا كنطيب الحمد لله، انا كنطيب عندي، كنخرج من الخدمة كنمشي نطيب عشايا، نطيب فطور week-end، يعني انا اصلا الخدمة اللي خدامه فيها راه كنطيب. ايوا تبارك الله. انا لاحظت السي الفقي ذاك النهار هضر مع وحده قال لي لا ما تعرفيش طيبي الهرقمه، ما كتعرفيش طيبي. انا هكذاك الا كانت الهرقمه وهذا راه ياك ما عندك مع الهرقمه انت. خوك عروبي، خوك عروبي. منين في العربية؟ منين؟ من الاطلس، امازيغ، الحاجب، الحاجب، مدينة الحاجب. متشرفين اخويا. انت حدا مكناس؟ انت حدا مكناس؟ حدا مكناس وبوفكران. تحياتي لمازيغن والمغاربة من طنجه، الامازيغ كاملين تحياتي لهم. تحياتي للمغاربة كاملين، سكان المغرب الاولون. اسيدي الله يسر لكم الامور. والمهم دابا شوف بواحد الشرط، الله يعطيك الرضا سي الفقي. انا الا غادي نتصل بها نهضر مع باها ولا خوها، ما نهضرش معايا نيشان باش نكون صريح. مرحبا، ما قلتش عيب. الا نهضر مع باها، الا نهضر مع باها ميت الله يرحمه، عندها لا لا باقي راه الوالدة اللي ميته، الله يخليه ليا يا ربي. والله مالي ميته، لا الله يرحمها. هضر مع باها، ما ميته الله يرحمها. واخا نهضر مع الوالد ديالها احسن حاجة، لحقاش باش نهضر معاها هي باش شنو حتى الا ما تفاهمناش، الا كان الشروط ديال باها ولا شي حاجة ولا هذيك السيدة كتبقى في الاحترام وانا كنبقى في الاحترام، ما نبقاش. لا اسمعني اخويا، هي تهضر مع السيدة اول حاجة، غتهضر مع تزيد تثبت مع شي امور اللي هما معروفة، امور اللي هي عادية تقدر تهضر فيها الانسان باحترام. حنا ما قلناش لك غادي تصاحب معاها، لا حاجة، حنا كنديروا هنا الزواج المعقول. هضر مع جوج كلمات معقولين، بنت الناس ها اللي كاين واللي كاين، انت قابل على هذا الشيء، هي تقول لك ها اللي قابل، عاد نهضر مع باها. فهمتي؟ انا خصني نشوف بعدا واش هي واش قابل، حيت هي الا ما قبلتش شي امور واخا تمشي تهضر مع باها ما تقبلش. انا العيب ديالي غير كناكل الماكلة المغربية، الا كانت ما كتصايبش الشهيوات المغربية من دابا نقولها قدام الجميع، ما عندي ما ندير بها. نهضر السيدة راه باينة تبارك الله. تبغات على كرشك هي ناري. اختي راه الا ما كانش الماكلة راه ما كاين والو، لا رقمه والدواره والمغاربة حنا باش معروفين. بصح عندك الحق. شوف السي الفقي كيفاش، شوف السي الفقي كيفاش ضحك تبارك الله، منوركم كان كياكل البيتزا تشوفوا فيها الزين، ما تشوفوش فيه، ما كون كاع ما يضحك. خمسة بعين يا السي الفقي. تبارك الله، اللهم بارك. حجارك يشدوك. ما تخافش، ما كنقوش، ما تخافش. لا تبارك الله عندك العينين مقوسين تبارك الله زينين، كيصيفطوها نيشان. يلا سيدي تبارك الله عليكم. السلام عليكم. لا abonné انا نرد عليها، انا نرد عليها. يلا سير، الله يعاونكم، الله يسهل. شكرا، تحياتي للجميع. الله يعاونكم، تحياتي. نعم نعم نعم. ولا بغى يدخل معايا في العظام وفي اللحم وفي الشحم، ولا يقول لك السي الفقي تياكل البلدي وتياكل الرومي.